السلام عليكم، فيديو جديد مع فيديوهات كازاكو بوان كوم. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا في هذه الفيديو هذه غادي نشوفوا الاحتمالات الشرطيه لي بروبابيليتي كونديسيونيل. الوغ اون فا كومونسي باغ ان بيتي اكزومبل. كنختاروا عشوائيا تلميذ في واحد القسم ليكون ام الحدث تلميذ مزيان في الرياضيات، الحدث تي تلميذ مزيان في الفيزياء، والحدث ام تقاطع تي يعني الحدث اللي تيكون فيه ام صحيح هو تي صحيح، يعني تلميذ جيد في الرياضيات والفيزياء. الوغ نريبريزونتيو هاد الشيء في ان دياغرام. لاحظوا معايا حطيت لكم هنايا كرات، كره مرقمه ولا كره مطبوعه فيها ام هي تلميذ مزيان في الماط، وكره مطبوعه فيها تي هي تلميذ مزيان في الفيزياء. واللي مزيان في الماط والفيزيك راه مطبوع فيه ام و تي بيان سور. نبداو دابا نقولوا نحسبوا دابا شويه الاحتمالات. بيان سور كنعتبروا هنايا دائما ان الاحتمال منتظم. الا سولتكم شنو الاحتمال ديال الحدث ام يعني تلميذ مزيان في الرياضيات، دونك بي ديال ام شنو هو الكاردينال ديال ام على الكاردينال ديال اوميغا. اوميغا هو مجموعه عناصر داك القسم. شحال عندي من تلميذ في القسم؟ 3 6 8 10 11. تري بيان. وشحال عندي من تلميذ مطبوعه فيه ام يعني مزيان في الماط؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ها 8. دونك بي ديال ام هي 8 على 11. تري بيان. بالنسبه للتي نفس العمليه غادي نديروها، غادي نلقاو شحال من تلميذ مزيان في الفيزيك، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، اي دونك عندي 7 على 11. بالنسبه للبي ديال ام تقاطع تي كنلقاو 4 على 11 هو المجموعه العناصر اللي مزيانين في الماط والفيزيك، يعني الكرات اللي نطبقوها فيهم ام و تي على التوتال ديال الكرات 4 على 11. تري بيان. ودابا الا سولتكم شحال كاين من تلميذ عنده مع الماط علما ان ديجا عندهم مع الفيزيك، يعني ما كنعتبروش التلاميذ اللي غير عندهم مع الماط، كنعتبروا اونيكمون التلاميذ اللي عندهم مع الفيزيك. بحال اللي قلنا كنعتبروا واحد المجموعه جديده، واحد الكون جديد اوميغا بريم اللي فيه اونيكمون الدراري اللي مزيانين في الفيزيك. الوغ الاحتمال ديال الدري يكون مزيان في الماط او البنت، المهم التلميذ يكون مزيان في الماط علما انه راه مزيان في الفيزيك، كنديروا تي حدا بي. هذيك هي علما ان بي دو ام ساشون تي، بي ديال ام علما ان الحدث تي محقق. دونك فاش كنقولوا ان الحدث تي محقق كان ليميتيو الاختيار ديالنا فقط العناصر اللي فيهم تي. دونك لاحظوا معايا هنايا شحال من تلميذ عندهم مع الماط. عندي واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة. عندي 4 ديال التلاميذ عندهم مع الماط على شحال؟ على 1 2 3 4 5 6 7. دونك عندي 4 على 7. هذا هو الاحتمال ديال الحدث ام يكون محقق علما ان التي محقق 4 على 7. وكيف ما كتلاحظوا هنايا بي ديال ام علما تي هو الكاردينال ديال ديال ام تقاطع تي. طبيعة الحال هما الناس اللي عندهم مع الماط وعندهم مع الفيزيك في نفس الوقت، هو ام تقاطع تي على شنو هما العناصر اللي غير عندهم مع الفيزيك؟ راه هو كاردينال ديال تي. اي دونك من هاد المثال نقدر نشوف الخاصيه اللي كتربط ليا الاحتمال الشرطي ديال ام علما تي مع الاحتمال ديال ام تقاطع تي والاحتمال ديال الحدث تي. اذا قسمنا الفوق على كاردينال اوميغا هنايا وعاودنا قسمنا هنايا على كاردينال اوميغا، غادي نحصلوا على الاحتمال ديال ام تقاطع تي على الاحتمال ديال تي. وهذه هي الخاصيه اللي كنشوفوها من بعد في الدرس. تعريف ليكن أو بحدثين بحيث الحدث الاحتمال تاعو تختلف من الصفر. احتمال الحدث بي علما ان الحدث ا محقق هو كنرمزوا ليه بعدا الاحتمال ديال بي، وعلما ا كنديروا ا حدا بي بحال درنا قبيله مع تي. اش كيساوي الاحتمال ديال ا تقاطع بي على الاحتمال ديال ا. دونك هذه الخاصيه اللي شفناها قبيله في ليكزامبل دائما صالحه فاش كنبغيو نحسبوا الاحتمال ديال بي علما ا. نشوفوا اكزامبل نمارسوا فيه شويه الخاصيه هذه. نسحب عشوائيا كرة واحدة من الصندوق، لا يمكن التمييز بين الكرات عند السحب، واحسب الاحتمالات التالية. نشرح لكم شويه ليكزامبل. عندي كرات خضرين وكرات صفرين، كرات مطبوعه فيهم جي وكرات مطبوعه فيهم ان. الوغ السؤال الاول، شنو الاحتمال نطيح في كره مطبوعه فيها جي؟ الوغ شنو قلنا هنايا؟ قلنا كنسحبوا كره واحده من الصندوق. شحال عندي من كره مطبوعه فيها جي؟ 1 2 3 4 5. دونك باش شحال كاين من امكانيه باش ناخذ كره مطبوعه فيها جي؟
سي واحد من 5. وشحال عندي من امكانيه نختار كره من الصندوق؟ سي ديال واحد على شحال؟ على عدد الكرات ديال الصندوق اللي هو 8. اي دونك الاحتمال نطيح في كره مطبوعه فيها الجي هو 5 على 8. بنفس الطريقه كنحصلوا على الاحتمال للحصول على كره مطبوعه فيها ان سي ديال واحد من بين 3 على سي ديال واحد من بين 8. وبنفس الطريقه كنحصلوا على الاحتمال نطيحوا على كره خضراء. عندي 5 الكرات خضرين وعندي 8 الكرات في التوتال. نفس الحاجه بالنسبه لكرات الصفرين. وباش نحسبوا بي ديال في تقاطع الجي كنشوفوا الكرات الخضرين اللي مطبوعه فيهم الجي. شحال عندي من كره خضراء مطبوعه فيها الجي؟ عندي 3 الكرات خضرين مطبوعه فيهم الجي. دونك السي ديال واحد من 3 على السي ديال واحد من 8 اللي هي 3 على 8. ودابا الا بغيت نحسب الاحتمال ديال نطيح في كره مطبوعه فيها الجي علما ان كره خضراء، كنستعمل الخاصيه اللي شتا قبيله، الاحتمال ديال في تقاطع الجي على الاحتمال ديال في. الاحتمال ديال في تقاطع الجي هو 3 على 8، الاحتمال ديال في هو 5 على 8. اذا النتيجه هي 3 على 5. بنفس الطريقه تنحصلوا على الاحتمال للحصول على كره خضراء علما ان مطبوعه فيها الجي، والاحتمال ديال في تقاطع الجي على الاحتمال ديال الجي، وكنلقاو مره اخرى 3 على 5. ولكن ردوا البال الاحتمال ديال بي علما ا راه ما كيساويش ديما الاحتمال ديال ا علما بي. هذه طحنا فيها اليوم غير حاله خاصه. ردوا البال لهاد القضيه هذه. بعض الخاصيات كنعرفوا جميع بان الاحتمالات كيف ما بغى يكون النوع ديالها واخا تكون احتمالات شرطيه ديما محصوره ما بين 0 و1. والاحتمال الشرطي ديال الحدث المتمم للحدث بي يعني بي ديال بي بار علما ا كيساوي 1 ناقص بي ديال بي علما ا. واخيرا نقدروا نستنتجوا من الخاصيه اللي شفناها قبيله بان الاحتمال ديال ا تقاطع بي هو الاحتمال ديال ا مضروب في الاحتمال ديال بي علما ا. حنا كنعرفوا جميع بان الاحتمال ديال بي علما ا كيساوي بي ديال ا تقاطع بي على بي ديال ا. دونك درنا جداء الوسطين يساوي جداء الطرفين، كنطيحوا في الخاصيه هذه. نشوفوا الان المفهوم ديال شجره الاحتمالات بالنسبه لهذا المثال. الوغ في هذا المثال عندي كره نسميوها بول باللغه الفرنسيه. الكره شنو هما الاحتمالات اللي تيكونوا عندنا؟ اما تكون خضراء اما تكون صفراء، في و جي. الوغ كنديروا هنايا واحد لا برونش جذع ديال الشجره. هاد الجذع هذا كنديروا فيه الاحتمال ديال في، وهاد الجذع هذا كنديروا فيه الاحتمال ديال جي. الوغ اون فوا الكره عندي خضراء باغ اكزومبل، شنو هما الاحتمالات اللي عندي ديك الساعات؟ اما تكون مطبوعه فيها ان اما تكون مطبوعه فيها جي، ونفس الحاجه بالنسبه للجي. دونك فهاد لا برونش فهاد الجذع هذا عندي احتمال ديال الكره تكون مطبوعه فيها جي علما ان شنو؟ علما انها خضراء. وفي هاد لا برونش هادي عندي الاحتمال ديال الكره تكون مطبوعه فيها ان علما ان الكره ديجا خضراء. نفس الحاجه هنايا الاحتمال ديال جي علما جي، والاحتمال ديال ان علما جي. ودابا ردوا معايا البال للحد الاقصى. في الحد الاقصى عندي اما جي اما هاد الان اما هاد جي اما هاد الان. داكور. دونك في هاد الحد الاقصى هذا عندي الاحتمال ديال الكره تكون خضراء او ميم طون مطبوعه فيها جي. وفي هاد الحد هذا عندي الاحتمال الكره تكون خضراء ومطبوعه فيها ان. وفي هاد الحد هذا الاحتمال تكون صفراء مطبوعه فيها جي. وفي هاد الحد هذا الاحتمال تكون صفراء ومطبوعه فيها ان. الوغ في التمارين فاش كيطلب مني نعمر شجره الاحتمالات كنديروا هاد العمليه هادي، وفي كل برونش كنقيدوا لا فالور. بحال دابا هنايا الاحتمال ديال الحدث في هو 5 على 8. هنايا الاحتمال ديال الحدث جي شنو هو 3 على 8. الحدث جي علما في اشنا هو 3 على 5. والاحتمال ديال في تقاطع جي هي 3 على 8. داكوغ. دونك اون فوا كنكون عمرت هاد لي فالور هادو كيطلب مني نعمر لي فالور اللي ناقصين. اما هاد لا فالور هادي اما هاد لا فالور هادي شنو هي اما هاد لا فالور هادي شنو هي ايتترا. وكنستعين اون جينيرال بواحد جوج ديال لي ريغل. تيقول لك القانون الاول احتمال الحدث موجود في الحد الاقصى لطريق ما يساوي جداء الاحتمالات الموجوده في هذه الطريق. كونكريتمون الا خدينا هاد الطريق هادي اللي فيها الجي، هادو الحد الاقصى لهاد الطريق،
الطريقه هذه الحد الاقصى تاعها هو النقطه الجي هذه اللي كنمحي فيها دابا ياك. شنو الاحتمال اللي كاين في هذا الحد؟ راه هو الاحتمال ديال جي تقاطع في. شنو قال لنا؟ الاحتمال ديال الحد الاقصى كيساوي جوده الاحتمالات الموجوده في هذه الطريقه، يعني الاحتمال ديال جي تقاطع في كيساوي الاحتمال ديال جي علما في مضروبه في الاحتمال ديال في. ايفيكتيفمون هاد الخاصيه كنعرفوها شفناها قبيله في الدرس. والقانون الثاني تيقول لي احتمال حدث مرتبط بعديد من الطرق يساوي مجموع احتمالات هذا الحدث عبر تلك الطرق. بحال دابا الحدث جي مرتبط بالطريقه الاولانيه هذه وبهاد الطريقه الثانيه، وبما ان الحدث جي مرتبط بالطريقه بجوج فالاحتمال ديال جي كيساوي الاحتمال ديال جي تقاطع في، يعني هاد الطريقه الاولانيه زائد الاحتمال ديال جي تقاطع جي اولا في بار بصفه عامه. وديك الساعات كنقدروا نفكوا في الطريقه الاولانيه عرفنا بان الاحتمال ديال جي تقاطع في هو الاحتمال ديال في في الاحتمال ديال جي علما في. وفي الطريقه الثانيه الطريقه هذه بي ديال جي تقاطع جي عندي الاحتمال ديال، وفي الطريقه الثانيه عندي احتمال ديال جي مضروبه في احتمال ديال جي علما جي. هي الاحتمال اللي كنحسبوه في الطريقه الثانيه. سا مارش. دونك هذوما لي دو ريغل اللي خصني دائما نستحضرهم. نشوفوا ان اكزومبل. الوغ في المثال اللي كنشوفوا دابا كنسحبوا عشوائيا كره من صندوق يحتوي على كرات صفراء وخضراء. الصندوق يحتوي على 25% من الكرات الصفراء، وكيعطيونا في لي دوني شجره الاحتمال، وكيعطيونا الاحتمال ديال جي علما جي والاحتمال ديال في تقاطع جي. كيطلب مني نامر الاحتمالات اللي كتبان لينا في السبوره. الوغ اول حاجه غادي نستغلها في المعطيات هي ديك 25%. الصندوق يحتوي على 25% من الكرات الصفراء وقلنا كنسحبوا غير كره واحده. دونك شنو هي بي ديال جي؟ هي الكاردينال ديال جي على كاردينال ديال اوميغا. داكوغ. دونك شنو هي كاردينال ديال جي؟ هي عدد الكرات الصفراء. الوغ عدد الكرات الصفراء كيساوي 25% من عدد الكرات كاملين اللي عندي في الصندوق. دونك 25% اللي هي 0.25 مضروبه في كاردينال د اوميغا وتنقسموها على كاردينال د اوميغا. اي دونك كنستنتج ان بي ديال جي كتساوي 0.25. بما ان في و جي حدثان مضادان فبي ديال في كتساوي 1 ناقص بي ديال جي. اي دونك بي ديال في شنو كتساوي؟ كتساوي 0.75. هادي اول حاجه نبداو بها. دونك نعمر دابا الشجره تاعي. بي ديال في هنايا كتساوي 0.75، بي ديال جي كتساوي 0.25، بي ديال جي علما جي يعني هنايا كتساوي 0.6، و بي ديال في تقاطع جي كتساوي 0.3 يعني هنايا بي ديال في تقاطع جي كتساوي 0.3. تري بيان. دابا اللي بغيت نعمر بي ديال جي علما في، الوغ كنعرفوا جميع بان بي ديال جي علما في كاينه هنا ياك، وكنعرفوا ان هذا الاحتمال هذا كيساوي هذا الاحتمال في هذا الاحتمال. صافي دير 0.75 مضروبه في بي ديال جي علما في كتساوي بي ديال في تقاطع جي. دونك هادي شنو كتساوي بي ديال في تقاطع جي مقسومه على بي ديال في. اي دونك 0.3 مقسومه على 0.75 اللي كتساوي 0.4. داكوغ. دونك بي ديال جي علما في هي 0.4. الوغ اش كتساوي بي ديال جي؟ كنعرفوا بان الاحتمال اللي كاين في الحد الاقصى ديال الشجره كيساوي الجداء اون فيت كيساوي شنو؟ كيساوي مجموع ديال الجداء ديال كاع الطرق. يعني الطريقه الاولى هي بي ديال في الطريقه الاولى هي هذه يعني 0.75 مضروبه في 0.4، وفي الطريقه الثانيه هي 0.6 مضروبه في 0.25. و اوترومون دي بي ديال جي تقاطع جي. الوغ بي ديال جي هي بي ديال جي تقاطع جي زائد بي ديال في تقاطع جي. هاد بي ديال جي تقاطع جي اش كتساوي؟ 0.6 مضروبه في 0.25 زائد 0.3. الوغ 0.6 مضروبه في 0.25 شنو كتساوي؟ 0.15 زائد 0.3 هي 0.45. وتنكون في الاخير جاوبت على كاع الاحتمالات اللي مطلوبه مني.
الا بغيتو تجتهدوا عمرو هاد الاحتمالات اللي كاينين في هاد لا برونش هادي وفي هاد لا برونش هادي وخليهم في لي كومونتير. يلا نتلاقاو في الفيديو القادمه. الله يعاون.